صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله وبالله محمد رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أمسح عني ما أحذر، اللهم أمسح عني ما أحذر، اللهم أمسح عني ما أحذر. بسم الله وبالله محمد رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أمسح عني ما أحذر، اللهم أمسح عني ما أحذر. بسم الله وبالله محمد رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أمسح عني ما أحذر، اللهم أمسح عني ما أحذر، اللهم أمسح عني ما أحذر. بسم الله وبالله محمد رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أمسح عني ما أحذر، اللهم أمسح عني ما أحذر. بسم الله وبالله محمد رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أمسح عني ما أحذر، اللهم أمسح عني ما أحذر، اللهم أمسح عني ما أحذر. بسم الله وبالله محمد رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أمسح عني ما أحذر، اللهم
امسح عني ما أحذر. بسم الله وبالله محمد رسول الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم امسح عني ما أحذر. اللهم امسح عني ما أحذر. اللهم امسح عني ما أحذر. بسم الله وبالله محمد رسول الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم امسح عني ما أحذر. اللهم امسح عني ما أحذر. بسم الله وبالله محمد رسول الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم امسح عني ما أحذر. اللهم امسح عني ما أحذر. اللهم امسح عني ما أحذر. بسم الله وبالله محمد رسول الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم امسح عني ما أحذر. اللهم امسح عني ما أحذر. بسم الله وبالله محمد رسول الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم امسح عني ما أحذر. اللهم امسح عني ما أحذر. اللهم امسح عني ما أحذر. بسم الله وبالله محمد رسول الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم امسح عني ما أحذر. اللهم
امسح عني ما أحذر. بسم الله وبالله محمد رسول الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم امسح عني ما أحذر. اللهم امسح عني ما أحذر. اللهم امسح عني ما أحذر. بسم الله وبالله محمد رسول الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم امسح عني ما أحذر. اللهم امسح عني ما أحذر. بسم الله وبالله محمد رسول الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم امسح عني ما أحذر. اللهم امسح عني ما أحذر. اللهم امسح عني ما أحذر. بسم الله وبالله محمد رسول الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم امسح عني ما أحذر. اللهم امسح عني